السلام عليكم، ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. ربنا يسعد اي حد بيحط لي لايك ويفرح قلب الكل يتمناه. فيديو جديد النهارده حبيت ان انا اشارك فيه اليوم بتاعي من اول كده ما صحيت من النوم. كنتوا كتبتوا لي في الكومنتات لما عملت ديكور المطبخ، انا فاكره مش ناسيه اني اغير المكان بتاع الكوفي كورنر او اخلي جنبه الكاتل بتاع الميه، هيبقى اسهل واحسن يعني. فتعالوا كده نشوف مع بعض. انا عملته زي ما انتوا قلتولي، بس حسيت ان هو مش عارفه، حاسه ان هو مش ظريف او كان المكان اللي هناك مريحني اكتر. هناك في فيشه على فكره وهنا في فيشه. تعالوا نشوف كده الديكور. بدأت ان انا امسح الرخامة كده زي ما انتم شايفين بكلين بتاع منظف للرخامات، حلو جدا بيخليها بتلمع وكمان بيعقمها. حطيت الكوستر الذهبي ده هنا، وطبعا الكاتل ده كان موجود هناك جنب الصينية الذهبي. جبت الكاتل حطيته بالشكل ده زي ما انتوا قلتولي، ورجعت تاني الكوفي كورنر البسيط بتاعي ده او الباسكت او المنظم بتاع النسكافيه اللي هو سريع الذوبان، حطيته كده بالشكل ده. وقلتولي كمان هاتي الصينيه جنبه. فانا لما جبت الصينيه احطها جنبه لقيت ان الكوفي كورنر هيبقى يعني منه كده للمناديل بتاعه الورق، فهيخبط فيها فهيبقى شكله مش ظريف خالص. والدنيا هنا حسيت انها زحمة قوي، يعني عارفين اللي هو كله كده على بعضه ملهوش ملامح. فرحت شايلاه وحطيت بس كده الكوفي كورنر، يعني استكفيت بيه. والفازة كده بتاعت الورد دي انا هي بتكسر الالوان، طبعا انتوا عارفين هنا الالوان كلها كافيهات وبنيات، فقلت تكسرها. وحطيت شلت الباسكت بتاع المخبوزات زي ما انتوا قلتولي، بس حطيت ده عشان ما دخلش في الحاجات اللي فوق، يعني في المنظمات او في الديكورات اللي فوق. فحطيته بالشكل ده كده اهو، ده كده. لا مش مستريحة، عارفين حاسة في حاجة غلط، الدنيا مش مظبطة. لا كان الاول احلى يعني، بس انا قلت اوريهولكوا برضو وتقولوا لي رايكم ايه. وطبعا الفازة ما ينفعش انها تتحط هنا، هتاخد مكان جدا على الرخامة، فحطيتها في الشكل ده. بس تقريبا هغير كل حاجة مكانها. قلت بقى النهاردة كده اعمل اشارككم يعني الفطار. فالنهاردة بقى يعني عارفين اللي هو حاسة ان انا مهبطة، قايمة من النوم مهبطة ونفسي اكل حاجة حلوة. فكان عندي زي ما انا قلت لكم امبارح بجيب حاجة الاسبوع، يعني لو جبت فاكهة، جبت كوكيز، جبت كيكة، جبت اي حاجة بقسماط من الفرن وكده، بيبقى عندي طول الاسبوع قبل ما انزل تاني واجيب. فالنهارده بقى كان عندي كيكة دي باجيبها كده من الفرن، بتبقى باكت كده تقريبا الباكت عامل 10 جنيه او حاجة زي كده. وده كوكيز، فقلت احط بقى ايه اتنين واتنين يعني، وعملت نسكافيه زي ما انتوا كده شايفين. بس الحمد لله معلقة سكر واحدة بس. على فكرة انا خدت برضو 2 كيكة وما اكلتش بسكوت الكوكيز، لا ما خلاص لقيت نفسي قفلت. الواحد لما بيعود نفسه يعني ان هو يفطر حاجة بسيطة واحدة واحدة بيقلل السكريات يعني. نتيجة التحاليل لسه ما طلعتش، فان شاء الله لما تطلع باذن الله هبقى اطمنكم يعني واطمن معاكم. تعالوا بقى اللي كانت لسه ما خلصتش في الشقة ومعذباني السفرة فخلاص الحمد لله، يعني انا زي ما قلت لكم كانت رجليها فكت فكنا مغريينها فبقت تمام التمام. دي طبعا نتيجة الحاجات اللي موجودة عندي من المطبخ، اتبقت من الصالون. طبعا عندي تحف وديكورات كنت ببدل فيهم. فالحاجات اللي هي ملهاش لازمة هشيلهم في صندوق كده تحت السرير، او في الصندوق بتاع امبارح اللي انا وريته لكم في اوضه النوم، احط فيه الديكورات. لان الميك اب الزياده حطيته في الدولاب الازاز بتاع اوضه النوم يعني. فقلت حطي في المنظم ده الديكورات الزياده، من وقت للتاني كده ابقى اجدد فيها او ابدل فيها. بصراحه بتبقى شكلها حلو جدا جدا لما بتعملي ديكورات مختلفه، يعني كل فتره كده بتبقى نفسيتك طبعا زي ما احنا اتكلمنا بتبقى مرتاحه. واي حاجه في البيت جديده بتدي طاقه ايجابيه للبيت، والعين يعني زي ما هو متعارف عليه بتمل بسرعه. حلو قوي بقى المنظم ده ان انا احط فيه الحاجات بتاعتي الزياده. بدات كده زي ما انتم شايفين يعني كل حاجه على البوفيه، جبت صينيه ولميت عليها الحاجات كلها من على البوفيه، لازم افضيه كله يعني كل حاجه كده ايه افضيها علشان انضف براحتي، ويبقى قدامي الحاجه قدام عينيا البوفيه فاضي. فالحاجه اللي انا عايزه احطها ابقى مختارها صح يعني. طبعا انا كنت مزعفه الحيطان وكمان مسحاها ومسحه المرايات بتاعه
البوفيه، وكمان هاعيد عليها إن شاء الله دلوقتي. وكنت الأرض يعني دعكاها كويس جدًا، جدًا لمّا عملت الأنتريه، فكل حاجة بقت تمام، بس هاعيد عليها كده إيه إعادة بسيطة، وهنفرش كمان السجادة. وكمان هنا من على ترابيزة السفرة حبيت إن أنا أشيل كل حاجة. طبعًا الولاد اليومين دول بقى بيمتحنوا امتحان الشهر، فالحمد لله بيقولوا لي: "يا ريت بقى نُص السنة والّا آخر السنة تبقى الامتحانات كده." يعني الامتحان كان ما شاء الله جاي سهل جدًا. قُلت له: "بس ده هُم إيه بيفتحوا نفسكم كده على الامتحانات، لكن طبعًا الامتحان ده سهل مش هيكون كده في نُص السنة أو في آخر السنة، أكيد هيبقى أنتم دراسته دراسة أكتر، وهيبقى في أسئلة أكتر، لإن ده امتحان بس شهر." فقالوا لي: "ليه يا ماما كده أنتِ دايمًا تحبطينا؟" قُلت لهم: "لأ، ما تعتمدوش على امتحان الشهر ده، لإن ده بس مش مقياس، يعني مش مقياس اللي جاي. كل ما الواحد يقضّي فترة في التعليم أكتر أو في الدراسة أكتر، بيبقى طبعًا الأسئلة أكتر وبيبقى دَرَس من المنهج كتير أوي." أنا عايزة أشيل الترابيزة دي كده زي ما أنتم عارفين، وعايزة أعملها بحرص شديد. يعني كانت الخشبة الطويلة دي اللي أنتم شايفينها اللي تحت، هي دي كانت فكِّت، فالحمد لله غرّيناها، فالدنيا بقت تمام يعني. عايزة أقول لكم والله لمّا هافرش دلوقتي هتشوفوا إن المساحة حلوة أوي لدخلة البيت، كويسة جدًا، ما فيش أي عائق يعني، زي الأول الدنيا اتلمِّت خالص يعني. هنا برضه على أعزكم الله على الجزامة برضه هاشيل كل حاجة كده من عليها، عشان لمّا أرتّب كل حاجة يبقى قدّامي الصورة واضحة. النيش بقى عايزة أنزّله كلّه وأعيد ترتيبه من أول وجديد، بس ده عايز يوم لوحده، لإن طبعًا من كتر ما إحنا كنا بناخد حاجات وبنحط حاجات، وأنا حطيت حاجات في المطبخ، الترتيب بتاعه يعني عايزة أقول لكم بقى رهيب طبعًا، وفيه برضه شوية تراب كده، مسحت على قد ما أقدر، بس عايز بقى يوم كده إن أنا إيه أضبّطه بضمير يعني. فقُلت إن شاء الله بإذن الله يوم كده ما يبقاش ورايا حاجة، لإني هاودّي النهارده بوسي الدرس، وبعد كده هاروح بعد ما أجيبها بالدرس. ما ينفعش إن أنا أروح السوق وأسيبها في الدرس، لإن الدرس بعيد جدًا، بنركب مواصلتين عقبال ما بنوصل للدرس يعني. فلمّا آجي هاطلّعها، وبعد كده إن شاء الله هاروح السوق بقى أشوف إيه، أعمل أكل إيه. والله كل يوم الأكل حيرة، يعني كل يوم الواحد يفكّر أعمل أكل إيه. أحلى حاجة لمّا تعملي أكل يومين، ياه! تاني يوم ده بتفضّي دماغِك خالص، خالص. يالّا بقى انزلوا تحت كده اكتبوا لي في الكومنتات عملتوا أكل إيه النهارده، يمكن آخد بقى فكرة لبُكرة. يعني بُكرة بقى أنا محتارة أعمل أكل إيه. فالنهارده هتشوفوا النهارده اتغدينا إيه، حبيت أشارككم اليوم من أوله لآخره. وهنا جبت شوية دوني كان عندي، يعني حطيت عليه شوية مَيّة وشوية برسيل جل وكلوركس ألوان، ورُحت أنا بقى إيه كده زي ما أنتم شايفة عِشت حياتي في الأرض كده. طبعًا لمّيت المَيّة ولمّعت الأرض وخليتها زي الفل، وفتحت الباب وسِبتها تنشف خالص، خالص. في الوقت ده رُحت مسحت البوفيه، وبعدين حطيت الشمعدانات دي. طبعًا في شمعدان مكسور، في ناس قالوا لي: "خلاص شيلي الشمع ده، يعني شيلوا الشمع شكله مش حلو." بس يعني خسارة إن أنا يعني أرميه عشان شمعدان واحد مكسور. أنا يعني مقتنعة إن هو حلو، مش وِحِش ومش عاطي شكل وِحِش. حطيت المكسور كده في النُص مش باين، والاتنين اللي هُم بالأباليك بتاعتهم أو بالشمع بتاعهم على الجنبين. هنا بقى الورد ده قُلت أحطه، ما لوش يعني مكان عندي، وباخاف عليه إن أنا أحطه في المكتبة بصراحة، اللي رايح واللي جاي يلطشوا يوقعوا يكسروا. فرُحت حاطاه في الجنب كده، جنب كده على اليمين وجنب على الشمال، بقى شكله حلو جدًا ومدّي شكل حلو في البيت وطاقة إيجابية. يعني أنا باحب من الحاجات اللي أنا باحبها جدًا في البيت الورد. باحب الورد بجميع أنواعه وأشكاله، واحب أبدِّل جدًا في الورد والفازات والحاجات دي من زمان. يعني من قبل القناة طبعًا ما كانش في الديكورات اللي هي التُحَف والحاجات دي في الأول. طبعًا طلعت دلوقتي بقى الاستيراد والتصدير والحاجات دي وShein والحاجات اللي عندها وكده. بقى موجود بقى في المحلات. الأول كان دايمًا تجددي بيتِك بإيه، بشوية ورد. هنا برضه على الجزامة كده حطيت باسكت المناديل، و2 كده تحفة صغيرين كده حلوين برضه لونهم دهبيات، هيليق على كل حاجة. السجادة دي بعد ما غسلتها كده في dry clean الماجيك بقت الصراحة زي الفل. أنا فوجئت زيكم فتحت السجاد معاكم بصراحة تحفة. أول مرة أغسل السجاد اللي هو الشعر أو الشاج ده أول ما جبته يعني. فبصراحة يعني النتيجة أنا راضية عليها جدًا، جدًا. بجد روعة، يعني روعة بجد. بقى خلاص بقى الشتا، الجو النهارده على فكرة هوا وشَتِت شوية، ففي لسعة السقعة بتاعة بالليل دي كنا بنتغطى بكوفرتة أو
يعني حاجات بسيطة كده، كوفرتات بسيطة. دلوقتي لأ، ممكن نطلّع الدفاية أو مفارش قطيفة نتغطى بيها. في إسكندرية لسعت ساقعة شوية، حبيت أحط برضه المفرش ده، أنا باحبه جدًا، جدًا، باحبه أكتر من المفرش اللي عندي اللي هو الهندي المطرّز. حاسة إن هو رقيق كده وهادي ولايق على الكراسي بتاعة السفرة جدًا. أنا كنت يوم يعني بالليل غسلت الكراسي دي كلها كده بقى بشامبو بتاع السجاد وبتاع المفروشات، بس مطرح التراب وايدينا اللي رايح واللي جاي ممكن سوري يعني عزكم الله بيخلع الشوز فيحط ايده على الكراسي فتعمل بصمة او تعمل علامة. فرحت قلت اعيد عليها تاني، فجبت فوطة عادية جدا وحطيت فيها شوية برسيل جل وشوية كوركس الوان، ويعني عصرتها كويس جدا جدا ومشيت عليها كده على الكراسي كلها زي ما انتم شايفين، برضو في الإعادة الإفادة زي ما بيقولوا. وكمان أشيل لو في تراب في بقعة أنا مش واخدة بالي منها، يبقى كله كده إيه تمام وراضية على كل حاجة. لمعت بقى البوفيه ولمعت الترابيزة من تحت بالفوطة بتاعة الأطربة بتاعة جرين واي. بصراحة حلوة جدا جدا وبتخلي الحاجة بتلمع وبترجع زي الفل. أنا كنت جايباها من جروب أمل صالح، هتلاقوها على الفيسبوك وفي كل حتة وعلى التيك توك وعلى الانستجرام. بصراحة حاجاتها حلوة جدا جدا ومعاملتها حلوة قوي. واللي عايز لينك الجروب يكتب لي تحت في الكومنتات وان شاء الله اديه ليكوا يعني. حاجاتها جميلة جدا جدا. اما بص بقى مسحت كده كل حاجة لقيت فعلا اللي انا توقعته لقيته. كمان انت معاكي طفلة صغيرة فممكن تكون بتاكل شوكولاتة بسكوت اي حاجة تمسك الكراسي تبصم الحاجة. طبعا كنت شايفين السفرة قبل وبعد يعني كانت عاملة ازاي، طبعا فرق جامد جدا جدا. اوقات كتير طبعا كنت بوقف بقى الكاميرا لغايه ما الم الدنيا كلها. حطيت زي ما انا قلت لكم بحب الورد جدا جدا، فاكتفيت هنا على الترابيزه بالبوكيه الورد الحلو ده الذهبي. منطق قوي الترابيزه مع الابيض، كل حاجه كده بقت تمام وزي الفل. بصراحه عايزه اقول لكم دي مسافه كده بين دخله الباب وبين السفره، عشان انتوا بتقولوا لي السفره واخده المكان وبلع المكان والكلام ده. لا، في مسافة حوالي متر ونص، يعني متر ونص عرض، اللي يدخل يدخل براحته. بفكر هنا اجيب برضو مشاية من اللي هي الشعر دي واحطها كده عند مدخل الباب. بس انا خايفة بقى من الجزامة والتراب، هتبقى كلها تراب يعني. بس الحتة دي برضو كبيرة قوي متر ونص ان تبقى فاضية عشان الجو ساقع وكده. فمش عارفة لسه اعمل ايه، اجيب مشاية ولا لا. او مش عايزة، كنت حاطة مشاية عادية اللي هي عادية، فحسيت ان هي مش لايقة على السجاد اللي محطوط. والحتة دي زي ما تكون يعني ايه مترقعة كده شكلها مش ظريف. فقلت بقى لما اجيب ممكن اجيب اللي هو العرض متر، حتى مش لازم اجيب العرض متر ونص عشان يبقى في مسافة، وان انا لما اجي انفضها بسهولة يعني. فبرضو قولولي يعني انتوا شايفين لازم ان انا اجيبها ولا عادي الدنيا تمام كده مفيش مشكلة. بس بقى الدنيا بقت زي الفل زي ما انتم شايفين والحمد لله. دخلت بقى، عايزه اقول لكم رحت بقى لبست ونزلت السوق ووديت بوسي الدرس وجيت، وانا كنت محتاره عندي ايه، فعايزه اخلص الحاجات اللي موجوده في الفريزر. فكان عندي بسله بسمه. انا لما باجي اجيبها بجيبها اللي هي ساده من غير جزر. ليه بقى؟ لان بيبقى حاطين فيها جزر كتير قوي، والجزر بيبقى عايزه اقول لكم متقطع تخين وكبير، فاحنا مش بنحب بقى الجزر يبقى تخين. فانا بجيبها اللي هي الساده وبحب اقطع عليها الجزر لوحدي. فحطيت بصلايه كده، بشرت بصلايه، قلت على ايه بقى اطلع الهاند بلندر. بشرت بصلايه عادي في المبشره، ونزلت عليها كده ايه باللحمه. اول ما جت انها البصله يعني ايه تتحمر او لونها يتغير، المفروض ان انا كنت حطيت عليها تومه. بس التوم بقى طلعته من الفريزر لقيته عايزه اقول لكم مجمد جدا، فقلت لا خلاص هبقى احطه اول ما يفك في اي يعني، وهي بتتسبك في اي وقت يعني مش مشكله، برضو بتطلع معايا حلوه قوي. بتحطي طبعا البسله وهي مجمده مفيش اي مشكله انها تفك على البخار، بتطلع والله زي الفل. في ناس تستنى لما تبقى فك، لا، حطيها وهي مجمده عادي خالص. هم حتى كاتبين في الارشادات انها بتطبخ تطبخ او تطهي ايوه تطهي وهي مجمده. الجزر كنت قطعته كده بالشكل ده، طبعا شايفين انا مقطعاه ايه نونو نونو، لان احنا دايما يعني متبعين موضوع العين بتاكل
قبل الفم، يعني دي عندنا قاعدة كده في البيت، فلازم الحاجة تبقى حتى لو بسيطة، لو شوية خضار ورز نعمة ورضا من عند ربنا، لازم يبقى الحاجة شكلها حلو. وحطيت التومة كده لما فكت زي ما انتوا شايفين، وسبته بقى ايه تتسبك خالص، يعني سبتها بقى تتسبك كده على نار هادية، تشرب الدمعة بتاعتها او الطماطم بتاعتها. هنا مهاب قال لي انا عايزه ماما، بقالي كتير قوي فعلا والله، بقالي يعني اكتر من سنه سنتين ما عملتش رز بشعريه. فقال لي يا ماما انا عايز رز بشعريه، لان انا كده كده مش باكل الخضار، فاختار الرز. فقلت له خلاص حقك يا ابني. بياخد بقى قطعه اللحمه بتاعته ورز بس. فقال لي انا عايز رز بشعريه. فحمرت بصوا الشعريه كويس جدا جدا. كل ما بتحمري الشعريه كويس قوي، كل ما عايزه اقول لك الرز بتاعك بيطلع مفلفل. بس قفلها يعني، حمريها على نار هاديه كده ايه، وقفلها، هتطلع معاكي تمام التمام. وانا بقى ايه يعني ايه ناسيه اللي هو ايه، حطيت كوبايه شعريه حمرتها. طب احط قد ايه عليها رز؟ انا مش مهم الرز لو اتبقى تاني يوم بسخنه في الميكروويف كانه طازه بصراحه، لان بصي بتبقى جايه من المدرسه عندها درس، فبتبقى جعانه قبل انا لما بقوم وبعمل الاكل، فهي ممكن تسخن رز بقى وتتغدى قبل ما تنزل. فقلت احط عليه 4 كوبايات رز، فالحمد لله ظبط معايا. بس حاسه ان الشعريه زايده سيكه، يعني زايده شويه كده. انا هنا كده شفت البسله لقيتها خلاص كله اتشرب كده، البسله اتشربت من اللحمه من الجزر من كل حاجه من الطماطم. فقلت ان انا ابدا امرقها بقى ايه، احط شويه ميه. لو الطماطم عندي كانت مش حمرا قوي، كنت حطيت في الميه دي معلقتين صلصه. بس الطماطم بتاعتي ما شاء الله حمرا وجميله. احط شويه بقى الملح وشويه الفلفل الاسمر، ودي بس التوابل اللي انا بحطها. ما بحطش حاجة اكتر من كده في الخضار. ما سلقتش اللحمة علشان انا كنت مستعجلة، فما سلقتش اللحمة خليتها تتسوى. وده كده بيدي طعم اكتر للخضار. لما تسلقي اللحمة بتحسي ان اللحمة الغذاء كله نزل في الشوربة. فقلت لا مش مشكلة، مش يعني مش لازم نشرب شوربة النهاردة. فكده عملتها بالطريقة دي احلى يعني. بس بقى انا كان نفسي في حاجه، ما تضحكوش عليا، نفسي اكل البسله. عندنا يعني عند ماما وكده قبل ما اتجوز كان بتعمل لنا البسله بالبطاطس بالجزر. احمد ما بيحبش البطاطس، لان كل واحد حسب ما اتعود في بيت مامته او بيت اهله. فهو بيحب بس ايه جزر وبسله. فانا نفسي بقى اكل بطاطس كده شاربه من البسله. رحت ايه ولما جت تتمرق بقى وتتسبك، طبعا البطاطس ما بتاخدش سوا. قطعت بطاطسايه كده زي ما انتوا شايفين. الواحد برضو ايه يعني نفسه في حاجة يعملها، مش يقول لأ خلاص. انا مش مهم المهم هم المهم هم بس لو انتي ما اكلتيش الحاجة اللي نفسك فيها في بيتك هتاكليها فين؟ انا على طول على فكرة والله لازم بتبع، يعني بشوف هم عايزين ايه وبعمله. بس انا نفسي هفتني على موضوع البطاطس دي بالبسلة. وماما قالت لي اكل معاكي بطاطس وبسله. وبوسي قالت لي اجرب، فقلت ماشي. يعني عملت ايه، خدت ايه حله صغيره كده تستوي بقى خلاص، البسله هتدخل في السوا. حطيت البطاطسايه دي وسبتها برضو ايه تغلي على نار هاديه كده، والدنيا بقت تمام يعني تبقى كده ايه تمام. فبوسي عجبتها وقالت لي طعمها حلو برضو يا ماما. ماما طبعا ملوش في الخضار، واحمد بيحب البسله كده. فقالت لي يوم هبقى اكلها بالبطاطس ويوم هتاكلها بالجزر عادي يعني. مين بقى زيي بيحب بقى البسلة بالبطاطس والجزر؟ يلا اكتبوا لي تحت بقى في الكومنتات. هو الاكل كان بسيط بس كان يعني طعمه كان حلو جدا جدا. تعالوا بقى نشوف بعد ما غرفنا الاكل كده، حبيت ان انا اشارك معاكم اليوم. بصوا البسلة بقى، يعني عايزه اقول لكم كان ايه طعمها مسكره جدا جدا. وده الرز بقى بالشعريه كده زي ما انتم شايفين. زي ما انا قلت لكم حاسه إن الشعريه اكتر من الرز يعني شويه، او العيار اللي انا عملته مش مناسب يعني. يلا الحمد لله كله اتاكل. وعملت سلطه كده زي ما انتم شايفين. يا رب بقى فيديو النهارده يكون عجبكم، وقولوا لي بقى ايه رايكم بقى في تنظيم الصاله، وايه رايكم في تنظيم الكوفي كورنر. وزي ما انا قلت لكم الكوفي كورنر حاسه ان هو زحمه قوي، فان شاء الله اعدله تاني. متنسونيش بقى بلايك وشير وكومنت حلو منكم، بتساعدوني جدا جدا. بحبكم في الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.